الحياة فيها مظالم كثيرة، ومجتمعنا اليمني بالذات فيه مظالم أكثر. في مظالم قدرنا إن احنا نتخطاها ونتجاوزها بفضل الله، وفي مظالم بوعي كبير عاد احنا بنعالجها والحمد لله تجاوزنا شوط كبير فيها، وفي مظالم للأسف الشديد لازلنا بنواجهها. في أشياء كثيرة موضوعة في كتاب الله وسنة رسوله، ومع الأسف لازال الكثير بيتجاهلها. ومن هذه المظالم هي ما نذكرها في حلقة اليوم. فاطمة عمرها ما يقارب 50 عام، معها أخوة وأخوات وعلاقتهم كما يقال مثل السمن على العسل. توفى والدهم، ترك لهم بيت كبير مأجر له، وكمان ترك لهم وصية أنهم يظلوا مجموعين على مائدة واحدة ولا يفرقهم أي حاجة في الحياة. ظلت الأمور هكذا إلى أن توفى الله والدتهم، وبدأ يظهر التشتت، وبدأ الأخوة يتصرفوا بالأموال بغير أي وجه حق وبدون أي استئذان. الأخ الكبير بدأ يصرف الأموال بدون ما يرجع للأخوة. الأخ الثاني بدأ أنه يشل فلوس ويسافر بدون ما يرجع كذلك للإذن. وهان الخوات بدأين يطالبين بحقهن، نحتاج ورثنا من الإيجارات وما إلى ذلك. وبدأ يجي لهن الرد الساطم بشكل غير متوقع، إنه ما فيش، إحنا بنصرف عليكن، إحنا الرجال والمسؤولين عليكن. جميع الديانات والشرائع السماوية كما أكدت إنه للرجال حق ظاهر واضح ومذكور في القرآن، كذلك أكدت أنه للمرأة حق ظاهر وواضح وموضوع بدقة متناهية في القرآن الكريم. ومع ذلك بنلقى من يتحايل ويدور طرق ملتوية عشان يشل حق المرأة من الميراث ويحرمها منه أو يجزئه. البعض بيحاول أنه يستبدل بعض الأملاك حق خواته أو بناته أو ما إلى ذلك بأموال بسيطة، ممكن تكون يعني أشياء عينية مقابل الأملاك الكبيرة الذي ممكن البنت تحصل عليها إذا تم توزيع تركة والدها. البنت في بعض المجتمعات ومنها المجتمع اليمني إذا طالبت بحقها وبديت يعني تقول أشتي حقي وأشتي ورثي وأشتي ويتم اتهامها إني بتحاول تفكك العائلة أكثر وأكثر، وإنها بتطالب إنها تدخل أصهار وأشخاص جدد على العائلة الكريمة، وذلك من جانب الورث فقط دون أي جانب آخر بيتركوه، وبيمسكوا قضية إنه الورث لا يتقسمش ويظل محصور فقط للعائلة فقط. عندنا إحصائية كبيرة جدا هي قضايا تخص مطالبة المرأة لورثها. وصلنا للقرن 22 ولا زال الأخ أو الزوج أو الرجل في العائلة يشوف إنه الوصي على أموال أخته أو نساء عائلته بشكل عام، وأنه قادر يتحكم في أموالهم بشكل أفضل منهن وكذلك الممتلكات. بيشوف أنه ما لهاش أي قول أو فعل بعد قوله أو فعله، خاصة إذا كانت هذه الأشياء حقها وحقها الشرعي من الله، ومطلوب منها أنها تقول له تمام وأوكي وخلاص. الشريعة الإسلامية تحديدا عدلت بين الذكر والأنثى، وكلا بما يتناسب مع طبيعته ووجوده واختلافه الذي ميزه الله به. ليش بنرفض ونتحايل بطرق ملتوية عديدة عشان ناخذ حق المرأة ونحرمها من الميراث؟ ليش مطالبة المرأة لحقها الشرعي بيتم تحويله إنه تشتي تفكك العائلة، إنه تشتي تخرج الأموال خارج الإطار هذا، إنه أشياء كثيرة مش حنذكرها. وفي نقطة مهمة جدا، ليش البعض لا زال يمنع خواته أو نساء عائلته أن يتزوجين لا خارج إطار العائلة الكريمة فقط عشان جانب واحد، وهو عشان لا يتقسم الإرث ويخرج خارج إطار العائلة؟ ليش الأخوة ما يكونوا عادلين مع خواتهم وقت تقسيم التركة ويدوهن لا يدولهن زيادة ولا نقصان، فقط ما شرعه الله؟ ليش ما تطبق حقوق الناس وفق الشريعة وفق القانون وفق الإنسانية أولا وأخيرا؟ برأيكم إيش الحلول المقترحة عشان نحل هذه الظاهرة ونحاول نحن نحدها ونقلصها قدر المستطاع؟ تابعونا على صفحاتنا على السوشيال ميديا يمن انفورميشن سنتر.